السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في البحر، أحسن ما يكون في البحر. سأقول لكم ما أنواع الحجر أو الحجر الذي تحبه أن تملكه. من نوع الحجر اللي انت بغيتي تملكه، مثلا في هذه الأحجار هذه. جميع أنواع الأحجار يوجد في هذا المكان. انظر، يا سلام. يا سلام يا سلام. نتمنى لكم أنكم تزوروا هذه المنطقة هذه اللي هي تقع في مدينة الوطية. انظر، يا سلام يا سلام. انظر لهذا الحجر. ما هو الحجر الذي يحب الإنسان أن يمتلكه؟ هذا حجر جميل، أليس كذلك؟ هنا يوجد بعض الأحجار الجميلة. انظر، يا سلام. كنت في رحلة صيد أو بحث عن أزايز أو الأخطبوط ولا بوزروق كما يقال، فإذا بي وجدت هذه الأحجار فأريد رأيكم فيها. انظر، حجر جميل سأحتفظ به. وهذا أيضا سأحتفظ به. وهذا أيضا سأحتفظ به كزينة، وليس للبيع، لأن هذه الأحجار لا تساوي شيء، ليست لها قيمة. هذه الأحجار كلها ليست لها قيمة، حتى لا يظن الإنسان أن هذه الأحجار لها قيمة. القيمة هو أنك تخرج في نزهة أليس جميلا؟ سنبحث عن حجر آخر. هذا ليس حجرا، أظنه زجاج. سنبحث في مكان آخر.
سلام. هذا أيضا حجر جميل أحتفظ به. وهذا أيضا حجر جميل سأحتفظ به. هذا حجر جميل، حجر جميل ولكنه ثقيل. منها اصطياد السمك واصطياد الأحجار. انظر لهذا الأحجار سأحتفظ بهم هما الاثنين. وهذا أيضا انظر لهذا حجر رائع. وهذا حجر أبيض جميل. سبحان الله. وهذا سأحتفظ به فقط للتسلية وليس أكثر. انظر. وهذا أيضا منطقة رائعة جدا.